مطالب هؤلاء تتلخص في بناء ملعب، وفي لقاءاته بهم استمع والي الجهة إلى مطالب أخرى كالشغل ومحاربة الفقر. الوالي رفقة المنتخبين والمسؤولين المحليين في جولته اليوم لم يأتي فقط ليستمع لمطالب سكان حي معطلة، بل وقف متوسطا جموعهم شارحا لهم جزءا من مبادرته لحل مشاكلهم. فتح أكثر من 30 محلا تجاريا توزع بالتساوي والاستحقاق وبطريقة تشاركية على شباب ونساء الحي، وذلك بهدف محاربة الهشاشة وتنشيط الحياة الاقتصادية به. كما سيتم تأهيل إحدى الساحات التي تتوسط الحي لتشكل متنزها ووجهة لسكانه، لا سيما الفئات الصغرى كالأطفال. وقد شكلت زيارة الوالي والوفد الرسمي لحي معطلة بعد زوال اليوم مناسبة لرفع مختلف المطالب الاجتماعية، كما شكل استقباله من طرف شباب الحي ونسائه وأعيانه رسالة من طرفهم تفتح الباب لمستقبل مشرق للحي وسكانه.